كونتوا ديو حلو ياسر. الله يرحمه. ساعة بالمناسبة ذي نحب أقدم له يعني الترحم على روح خويا وصديقي وزميلي سفيان شعري. بالحق معناه بشر الله يرحمه، ماهوش normal، بالحق مش normal في الدنيا، في الخدمة، في أخلاق. هو توا في دار الحق وإحنا في دار الباطل. أما غضتني برشا حاجات انا ما نحبش علي. احنا في الدنيا حتى كي نتنافسوا ولا كريم انت وال domaine وتعرف منافسه ما يسالش، اما بشر تبدا شريفه، منافسه على اسس باهيه، انت تعمل خير وانا نعمل خير وكلنا باش نخلقوا bien sûr. اما اذا انسان توفى ça y est يظهر لي حتى كان فما خلافات ولا كانت حاجات de préférence تقعد à côté وفات الحكاية نقولوا الله يرحمه، اذكروا موتاكم بخير. في ال période اللي توفى سفيان الله يرحمه كثر ياسر كلمات وسلامات وكان وندرى شنيا، هذه اللي ما حبذتهاش في برشا ناس الله يسامحهم، ماشي نقول شكون، اما الله يسامحهم وهو الله يرحمه كهو. الله يرحمه الله يرحمه. كان الهادي.